अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान मजीद की एक नई क्लास के साथ मैं आप लोगों का भाई फरमानोली आप लोग की खिदमत में हाजिर हूँ। कल हमने पढ़ा था सबक आयत नंबर 34 तक। आज हम लोग पढ़ेंगे यहाँ से। तो कुरान मजीद को शुरू करने से पहले सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि व बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है, तो हम उसको पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ुल्ना या आदम उस्कुन अंत वज़ौजुकल जन्नत वकुला मिन्हा रगदन हैथु शि'तुमा वला तक़रबा हादिहि الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا وكلا منها رغدا حيث وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر
مستقر مستقر ومتاع متاع إلى حين إلى حين إلى حين إلى حين فتلقى آدم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم إنه هو التواب الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم صدق الله العظيم.